اسمه أويس القرني. قبل وفاة الرسول صلى الله عليه وسلم، باختصار، قبل وفاة الرسول صلى الله عليه وسلم ندى على عمر وعلى علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنهم، فقال لهم: يا عمر يا علي، سيأتي رجل من اليمن اسمه أويس، فهذا الرجل مستجاب الدعاء، إذا رأيتموه سلموا لي عليه واطلبوا منهم الدعاء لأنه مقبول الدعاء. وأعطاهم وصفة أشعث أغبر. بعد 10 سنوات هؤلاء الخلفاء رضوان الله تعالى عنهم يبحثون على حجاج اليمن. بعد 10 سنوات وجدوه في قافلة قاعد يرعى في القافلة، كلهم دخلوا للحج وهو قاعد يرعى في الإبل. فاتصلوا به وجدوه: السلام عليكم. قال: عليكم السلام ورحمة الله. ما اسمك؟ قال لهم: اسمي عبد الله. باتوا العلامات اللي عطاها لهم الرسول صلى الله عليه وسلم، قالوا له قسموه بالله أن يقول لهم على اسمه الذي سمته به أمه، فقال لهم: أويس القرني. فسألوه الدعاء، وليس لي بالقصة بالعقابها، ولكن هذا الرجل ليس من الأنبياء وليس من الرسل. هذا رجل خدم أمة، صلى على رسول الله، خدم أمة، فدعت له